سلام حبوباتي الزينات، اليوم معكم منوعات احلام حليمة. اليوم جبت لكم هي مشتريات، نقولوا طباسه تاع الشربه. شوفوا كيفاش دايرة. اليوم شريتهم عجبوني ما شاء الله. هذو هما تاع الشربه طباسه. شوفوا كيفاش جاني، سبحان الله يشبهوا كيما حبه القرعة. عجبوني ما شاء الله، الله يبارك. هذوما القرفيه تاع الشربه ما شاء الله. هذو ثاني اليوم ثاني شريتهم، شوفوا. وشريت هذو ثاني تاع الورقة تاع الكاطو، شوفوا شريت ثاني اختها. ان شاء الله يعجبكم. هذو مشتريات. وهذو تاع les cigares ان شاء الله يعجبوكم. شوفوا نزيدو هذه ثاني شابه. هذا ثاني الطبسي تاعهم ان شاء الله عجبوني هايلين. شوفوا هذو على حسابهم كامل، ان شاء الله يعجبوكم. اللي عجبوها تقول لي في commentaire ونقول لها وين بلاصة ونبعثها. المغارف هذو هما، والفراشط. هذو الكيسان تاع كازوز تاع الورده ما شاء الله عجبوني، فيها ديكور تاع الورده. هذه ثاني تاع اللوحة تاع البريز، تحطيها فوق الطابله ولا طيبي كاش حاجة سخونة، ما تحطيهاش في سخونة ما تذوبلكش الطابله ولا توصيري، normal ما تخافيش. وهذه اليوم شريتها بالاغجو تاع شطيطها، ان شاء الله تعجبكم. شوفوا كيفاش دايرة داخل ما شاء الله. شريت هذه هايلة عجبتني روعه. وهذه صغيرة تاع حلو طاجين حلو، هذه هي وحده. وهذه ثاني تاع شطيطها، شوفوا كيفاش دايرة هايلة. وشريت série complet ما شاء الله. ونزيد نكمل معاكم. هذه هي خدها، هذه كبيرة تاع بوزلوف ولا تاع بودو ان شاء الله. شوفوا كيفاش دايرة الداخل، كبيرة ما شاء الله. طيبوا فيها بوزلوف ولا دوارات والله تخرج. غدوه نديركم وصفه تاع دواره ان شاء الله تعجبكم. هذه هي وصفه. هذا هو ال série اللي شريته. شريتو هذا 1,300,000 ما شاء الله. وحده اللي تشريهم والله شو نقولها، تشريهم خير والله، شابين وهايلين وسوم. في عندهم بزاف الالوان، اللي حبت ال rose، اللي حبت الاخضر، اللي حبت الموف، باي la couleur اللي عجبتها ما شاء الله. شوفوا هذو هما مشترياتي، وان شاء الله يعجبكم هذو مشتريات. وما تنسوناش بالاشتراكات وبارطاجوا هذا الفيديو اللي يعجبكم هذا الفيديو، بارطاجوا بزاف الفيديو اللي يعجبكم الفيديو تاعي بارطاجوه. ونقول لكم صحة رمضانكم، رمضانكم بصحة وهنا ان شاء الله عليكم، وطول العمر ان شاء الله عليكم. مع السلامة حبيباتي. مرحبا بكم في مشتريات رمضانيه. هاي ليكم، شوفوا شرينا هادو الكسارة شحال شابين، عجبوني يا البنات، تحفة تحفة تحفة. هاي هادو 600,000 شريناهم. شوف كيف دايرة ما شاء الله هايلة. يعني اخرين مغارف، هذا تاع لي غراتا تاع هذا توصيري باين بكل زيتون. هاي ليكم ديروا فيه الزيتون. هذو ليكم مشروبات تاع الزبيب، هذه العينة، هذه برقوقه، فورماج جبني. هاو ليكم يا تاع les épices. هاي ليكم شوفوا دايرة يا بنات. ها شوف هاي. روعه يا البنات. يركبوا هكا وهكا ويتحطوا فوق الطابله. شوفوا كيف دايرين بالطبع والشان. وهذه الاخرى تاع الكازوز. البنات ما تنساوناش les j'aime، بصمة، j'aime بنات، اشتراك، abonner، ومرحبا بالقديم والجديد ديال البنات، وتفاعلوا لنا الجرس باش يلحقكم كل حاجة جديدة. وفي الاخير مع السلامة حبيباتي الغاليين.